القصيدة الرائية في مرثية الشيخ عبد السلام بن محمد قطبي رحمه الله رحمة واسعة. لربي عالم الأسرار ذو الفضل والإنعام والأنوار، هو خالق هو مالك هو رازق، وهو الإله الواحد القهار. سبحان ذي الجبروت والملكوت والآلاء في الدنيا ودار قرار. الله أكبر مالك وإلهنا حي قيوم ذو انتقام باري. ثم الصلاة على النبي محمد وعلى صحابته من الأخيار، وعلى الذين يلونهم فيلونهم، وصفوا بقول نبيهم المختار. علماؤنا يا أمة فهم الأولى، ورثوا النبي بحظهم وكثار. منهم فشيخ عالم لكتابه، ومفسر القرآن بالآثار. جمع الفضائل جلها وجليلها، أهلا بذا حبر من الأحبار. أعني به عبد السلام هو محمد، كالنجم يسطع في السماء بقرار. شيخ الحديث وشيخ قرآن، هو المحبوب والمطلوب للأبرار. يا داعي الإسلام والقرآن والإيمان والتوحيد والآثار، يا أيها النجم الذي هو محمد، فمثاله كالنجم والأقمار. يا عالما حقا بإخلاص وبالإفساح والإعلان والإصرار، أنت اللبيب كذا وأنت زكينا، أنت الأديب ومتقن الآثار. أحييت من سنن الرسول صحيحها، وكتبت سيرته بكل يسار. بلغت لكل مدارس ومساجد، ولكل ناحية كذا وديار. يا من كتبت رسائل الشيخين بالإتقان والإيضاح والاستفسار،